السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بيكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة. زي ما وعدتكم نشرح مع بعض الشكل سداسي الزهرة زي ما عملنا مع بعض مربع الزهرة، وقلت لكم إن شاء الله هنشرحه فيديو تاني بإذن الله. النهاردة هشرح معاكم طريقة عمل سداسي الزهرة لعمل بطانية بيبي أو مفرش سرير أو مفرش للسفرة، أو كمان ندخله في الشنط أو الملابس. يعني ممكن نستغله أكتر من استخدام. أتمنى أن يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول إعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. في البداية بنقول بسم الله الرحمن الرحيم. تكويننا للشكل الرباعي أو الشكل السداسي أو الخماسي أو الثماني أو أي عدد من الأضلاع بيتكون عن طريق الزهرة نفسها. يعني هنا لما جينا كونا شكل رباعي المربع كونا أوراق الوردة 4. طيب لو عايزة أعمل شكل خماسي بكون أوراق الوردة 5، وبنمشي بنفس الطريقة هي. طيب لو سداسي زي ما هنشتغله النهاردة بتكون أوراق الزهرة 6، لو من 8 أضلاع بتكون 8، وهكذا. يعني تقللي تزودي، المهم ان الموضوع كله بيكون راجع لعدد أوراق الزهرة. بعتذر ان الإضاءة فصلت. في البداية ببتدي أكون دائرة سحرية، بسيب مسافة من الخيط بسم الله الرحمن الرحيم على 2 من الأصابع. ابتدي ألف الخيط بالشكل دوت وارجع تاني للأمام، واجي هنا أعمل الخيط عكس بعضه واخلي ارجع تاني للخلف. ألف في ايدي الناحية التانية، تكون عندي حلقتين، بدخل تحت الحلقة الأولى بكون فوق التانية اسحبها من تحتها. هلف في ايدي واحدة واحدة بخرج الخيط من على ايدي. اتاكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائره السحريه او بيمروا من خلالها. طرف الخيط اللي هو البدايه بحافظ عليه انه يقفل لي الدائره السحريه، طرف الخيط المتصل بالشله ارفعه على ايدي وابتدي اشتغل. مش هنقدر طبعا نشتغل داخل الدائره السحريه قبل ما نقفلها، بيكون عندي على الابره حلقه بلف الخيط واخرج منها كده ارتفعت سلسله. السلسله دي بتقوم معانا بدورين، الدور الاول هي قفله الدائره السحريه، والدور الثاني اما بتكون ارتفاع الغرزه الاولى لو ارتفعنا للغرزه الاولى سلسله، او جزء من ارتفاع الغرزه الاولى لو اكتر من سلسله. يعني بكمل بس على السلسله دي عدد السلاسل الباقيه من ارتفاع الغرزه اللي هشتغل. طيب ريدي احنا كده كده بنشتغل ارتفاعنا للغرزه الاولى هو غرزه الحشو، فبالتالي هي السلسله اللي قفلت لي الدائره السحريه هي نفسها الارتفاع. هدخل داخل الدائره، اسحب الخيط واخرج. معايا حلقتين هلف الخيط واخرج منهم بغرزه حشو. ارتفاع سلسله، هلف الخيط على الابره، هدخل داخل فراغي، اسحب الخيط واخرج. معايا 3 حلقات هلف الخيط واخرج منهم الثلاثه بغرزه نصف عمود. بعد كده هبتدي اشتغل 2 عمود ب2 لفة، بلف الخيط على الابرة مرتين 1 2، وادخل فراغي اسحب الخيط واخرج. معايا 4 حلقات هلف الخيط واخرج من حلقتين اتبقوا 3، هلف الخيط واخرج من حلقتين اتبقوا 2، هلف الخيط واخرج منهم. كمان مرة عمود ب2 لفة، 1 2 3 مرات بلف الخيط واخرج من حلقتين. 2 عمود ب3 لفة، معنى اني بلف الخيط على الابرة كام مرة؟ 1 2 3، ومعايا حلقة اساسية ب4. هدخل فراغي اسحب الخيط واخرج، كده بقوا 5 حلقات. الف الخيط واخرج من حلقتين، هلف الخيط واخرج من حلقتين، هلف الخيط واخرج من حلقتين، هلف الخيط واخرج من حلقتين لغايه ما اخلص العمود ب3 لف. 1 2 3، هدخل فراغي اسحب الخيط واخرج واكمل العمود. مره بلف الخيط واخرج من حلقتين، تاني مره بلف الخيط واخرج من حلقتين، تالت مره بلف الخيط واخرج من حلقتين، رابع مره بلف الخيط واخرج من حلقتين. احنا كده اشتغلنا حشو نصف عمود، 2 عمود ب2 لفه، 2 عمود ب3 لفه، برجع تاني 2 عمود ب2 لفه، ده 1 2. غرزة نصف عمود، سلسلة، وارجع اعمل حشو. بعد ما عملت الحشو سلسلة وارجع تاني بقى نصف عمود، 2 عمود ب2 لفة، 2 عمود ب3 لفة، 2 عمود ب2 لفة، نصف عمود، سلسلة، حشو، سلسلة، وبروح اعمل نفس العدد هو لغاية ما بكون 6 مرات من الشكل ورقة الوردة دي. هكمل كمان 5 مرات وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين 1 2 3 4 5 6 من نفس الشكل اللي كوناه. عملت اخر غرزة كانت نصف عمود، اخدت بعدها سلسلة، هروح فوق اول غرزة حشو اشتغلناها اهي، وبقفل فوقيها بغرزة منزلقة. بلف الخيط واخرج من الخيط اللي على الابرة، وبشد الخيط مسافة كافية تنفع طبعا ان احنا نلضمها في ابرة التنظيف. بعد كده بقى خيط البداية اللي هو الخيط الصغير، هبتدي اشده، بقفل مركز او منتصف الدائرة. عدد الاضلاع زي ما احنا شايفين 1 2 3 4 5 6. ابتدي بقى اضيف اللون الجديد اللي هو بيكون لون قاعدة البطانية او المفرش الاساسي.
بسيب مسافة من الخيط واقفل حلقة على الهواء. باجي هنا شايفين بقى انا عندي هنا العمودين اللي ب3 لفة في المنتصف بالظبط، داخل المنتصف هنا بدخل اقفل عقدة بداية، اسحب الحلقة دي من تحت وارتفع سلسلة في نفس الفراغ، بشتغل غرزة حشو. بعد كده هاخد 3 سلاسل مسافة، 1 2 3. هلف الخيط على الابرة في المكان اللي في المنتصف دوت، مش بشتغل فوق اي غرزة، بنزل داخل طبعا فتحة الدائرة اللي في المنتصف، واسحب الخيط واخرج واعمل عمود بلفة ساقط زي ما احنا ايه شايفين. 1 2 3 سلسلة. هشوف العمود اللي هي العمودين اللي ب3 لفة في منتصفهم، ما بين العمودين اعمل غرزة حشو. 1 2 3 سلسلة، وهلف الخيط على الابرة وبنزل تاني اعمل عمود ساقط، عمود بلفة واحدة ساقط داخل منتصف الدائرة. الزهرة زي ما احنا شايفين بنفضل ننفخ ايه او ننفش كده في اوراقها بالشكل ده. 1 2 3. عندي هنا العمودين اللي هما ال3 لفة في منتصفهم، بعمل حشو وبكرر دوت لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. 3 سلاسل حشو في المنتصف، 3 سلاسل بنزل تحت هنا في المكان اللي ما بين الورقتين الزهرة بس داخل الدائرة نفسها، وبكون عمود بلفة ساقط. بيكون ازاي؟ بلف الخيط على الابرة، بنزل داخل الدائرة نفسها اهي، ومن الخلف اسحب الخيط واخرج بالشكل ده. هو معايا 3 حلقات على الابرة، الف الخيط واخرج من حلقتين وارجع الف الخيط واخرج من حلقتين، ما فيهوش اي مشكله خالص. 1 2 3. وفي منتصف العمود ب3 لفه الاتنين بعمل غرزه حشو. هكمل بقى لغايه ما بوصل لنهايه السطر وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، وفي النهايه بعد ما خلصت اخر عمود بلفه ساقط اخدت 3 سلسله. احنا طبعا في المكان ده كنا شغالين حشو، ففوق الحشو نفسها بقفل بغرزه منزلقه. فوق غرز الحشو يا بنات بيكون سلاسل، فبالتالي انا مش هينفع اشتغل فوقيها دلوقتي، فهمشي بمنزلقه لغايه السلاسل ال3. فوق بقى السلاسل ال3 بعمل ايه يا بنات؟ هشتغل 3 عمود، يعني برتفع 1 2 3 سلسلة ارتفاع العمود بلفة، وهعتبر ده اول عمود موجود عندي. هشتغل كمان 2 عمود بلفة كده، 1 2. هيقابلني العمود الساقط، هشتغل فوقيه عمود زيه، 3 سلاسل بشتغل فوقيهم 3 عمود، 1 2 3. غرزة الحشو بقى اللي هي دي اللي اشتغلناها فوق ما بين العمودين ب3 لفة، مش هشتغل فوقيها، لكن بشتغل ايه؟ بشتغل سلسلتين، 1 2. كنا في المربع اشتغلنا 3 سلسلة، وزي ما احنا شايفين بيكون الفتحة اتساعها واضح بالشكل ده، فاحنا هنشتغل هنا 2 عشان برضك تشوفوا كل ما بنقلل عدد السلاسل بيكون الاتساع اقل. هسيب بقى غرزة الحشو تحت السلسلتين واروح فوق ال3 سلسلة واشتغل 3 عمود كمان، 1. وفوق السلسلتين دول بنكون زاوية جديدة فوق، بتكون مكونة من 2 عمود، 2 سلسلة، 2 عمود بلفة فوق السلسلتين نفسهم كده، 1 2 3 أعمدة فوق ال3 سلاسل. هيقابلني غرزة العمود الساقط، بشتغل فوقيها عمود زيه بالظبط، بس عمود عادي بقى، لان المفروض في الجزء ده بيكون ارتفاعي واقف عند نفس ايه الارتفاع. فوق ال3 سلاسل 3 عمود، 1 2 3. كده كونا هنا زاوية، سلسلتين فوق غرزة الحشو، 1 2. واروح بقى هنا عندنا فوق ال3 سلاسل بشتغل 3 عمود بلفة، 1 2 3. فوق العمود الساقط عمود، فوق ال3 سلاسل 3 عمود، 1 2 3. وصلنا للحشو، بشتغل فوق سلسلتين، 1 2. هيقابلني 3 سلاسل اشتغل فوقهم 3 عمود، 1 2 3. العمود الساقط فوقيه عمود، ال3 سلاسل 3 عمود، 1 2 3.
فوق الحشو 3 سلسلة 2 سلسلة عفوا، 1 2. وزي ما قلت لكم اذا حابين تخلوا الاتساع بتاع الفتحة دي الزاوية تكون كبير فبنشتغل 3 سلسلة. كده اشتغلت معاكم زاوية 2 3 4. هكمل بقى كمان زاويتين بنفس الطريقة، ان فوق الثلاث سلاسل اللي قبل هنا فيها 3 عمود، وفوق الحشو 2 سلسلة، وفوق الثلاث سلاسل 3 عمود، فوق العمود الساقط عمود. يعني بشتغل فوق كل فراغ عمود بلفة، ما عدا فوق الحشو بشتغل سلسلتين. بكمل بقى بنفس الطريقة لغاية ما اكمل الشكل السداسي للسطر ده، وارجع لكم نكمل السطر الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني، وفي النهاية بعد ما اشتغلت اخر 3 عمود على اخر 3 سلاسل باخد سلسلتين، 1 2، وبروح في ثالث سلسلة ارتفاع بقفل بغرزة منزلقة. طيب السطر اللي جاي هو نفس السطر اللي بكرره على مدى ارتفاعي لعدد سطور الشكل السداسي. اذا كنت هتشتغلي 4 أو 5 سطور او 6 سطور زي ما انت حابه عدد السطور اللي تكونيه بعد كده براحتك، مفيش اي مشكله. هي نفس الطريقه. ايه هي الطريقه؟ اني بشتغل فوق كل عمود عمود بلفه، ولما بوصل للسلسلتين بشتغل داخل السلسلتين نفسهم 2 عمود 2 سلسله 2 عمود بلفه. يعني كاني بشتغل 4 عمود وما بينهم سلسلتين. ارجع اكرر فوق كل عمود عمود، وفوق السلسلتين 2 عمود 2 سلسله 2 عمود. عدد الغرز طبعا بيزيد معايا في كل سطر. ليه؟ لاني باخد 2 عمود من كل زاويه، مره لجهه اليمين ومره لجهه اليسار. اذا بيزيد معايا 4 اعمده على كل سطر لكل مجموعه. طب المجموعه عندي كام؟ 1 2 3 4 5 6 7. لما ازود عليهم 4 يبقوا 11، لان باخد 2 من على اليمين و2 من على اليسار، يعني من الزاويه دي 2 ومن الزاويه دي 2، وهكذا من الزاويه دي 2 ومن الزاويه دي 2، وكده لغايه ما نخلص طبعا السطور بتاعتنا. فوق نفس المكان اللي انا ارتفع منه 1 2 3 سلسله، وبعتبرها عمود فوق العمود البدايه ده، واشتغل فوق كل عمود عمود يقابلني زيه بالظبط. كده خلاص وصلنا لمرحله شكل سداسي الاعمده، واشتغلناه مع بعض اكتر من مره، بس مع اختلاف طبعا تزويد او ان احنا بنضيف الزهره دي النهارده. كده 2 ده تاني عمود. احنا عندنا 1 2 3 4 5 6 7. طريقة تشبيك الوحدة اما بالخيط والابرة او باستخدام غرزة المنزلقة، واللي يحب طبعا يشبكها بغرزة الحشو مفيش مشكلة. وصلت للسلسلتين، داخل السلسلتين مش بشتغل 1 2 عمود 2 سلسلة 1 2، وفي السلسلتين دول بردك فوق بشتغل 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود بلف. كمان مرة في نفس الفراغ 1 2 عمود. طيب المجموعة الأولى دي اكتملت كده، بقوا معايا كام؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9. لا لسه ما اكتملتش. امال هتكتمل امتى؟ لما اشتغل على السلسلتين دول 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود. 2 عمود منهم هيكونوا للمجموعة دي، و2 عمود منهم هيجوا للمجموعة دي. اذا العدد هيبقى معايا 11، وبكده بتكون اكتملت المجموعة دي. اما المجموعة اللي جاية فهتكتمل خلاص. ليه؟ لان خلاص بصوا يا بنات الاتنين دول جم للمجموعه دي، والعمودين دول هيكونوا مع المجموعه دي. يبقى كده هبتدي العد منين؟ من بعد السلسلتين هبتدي اعد 1 2 والسبعة يبقوا 9. كده 3 4 5 6 7 8 9. طيب يا رندا فين بقيه المجموعه؟ داخل الزاويه يا بنات. مش احنا قلنا بناخد من كل زاويه، كل مجموعه بتاخد من زاويتين، 2 من الزاويه دي و2 من الزاويه دي. بقى هنكمل بقى داخل الزاويه فوق السلسلتين 2 عمود 2 سلسله 2 عمود. دول اول 2 عمود 1 2، وبيكتموا معايا مع المجموعه دي سلسلتين 1 2، وابتدي اشتغل 2 عمود كمان داخل نفس الزاويه. كده 1 2، بس الاتنين دول هيكونوا مع مين؟ مع المجموعة دي، بداية المجموعة دي. خلاص يا بنات، وبكمل بنفس الطريقة لغاية ما بوصل لنهاية السطر. بشتغل فوق كل عمود عمود، فوق السلسلتين بنشتغل ايه؟ 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود بلفة في نفس الفراغ، وبنفس الطريقة برتفع عدد السطور اللي انا محتاجاه، واكمل بنفس الطريقة. يعني فوق المكان اللي انا هقفل فيه في ثالث سلسلة ارتفاع بقفل بمنزلقة، وبعد كده ببتدي ارتفع 3 سلاسل فوق العمود اللي انا واقفة فوقيه، وبعد كده اكمل بقية الاعمدة لغايه ما اوصل للسلسلتين. بشتغل زاويه جديده 2 عمود 2 سلسله 2 عمود، اكمل الاعمده اعمده، وهكذا لغايه ما اوصل للنهايه بقفل بمنزلقه. دي كانت فكره الفيديو النهارده. ده الشكل السداسي زي ما احنا شايفين، بكمل بنفس الطريقه. وده الشكل الرباعي، وزي ما قلت لكم هي فكره سهله وبسيطه، تقدري تكوني منها اكتر من شكل او اكتر من ضلع زي ما قلنا في البدايه، يرجع لعدد ورقات الزهره.
مش هطول عليكم، كده وضحت فكرتنا. اتمنى ان فكره النهارده تكون سهله وبسيطه وكمان تنول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس ليوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.